جبتهم معايا النهاردة علشان منافسانين من بعض. مفاجأة بخصوص ضحايا رامز جلال في حلقة سمية الخشاب وأيتن عامر في برنامج رامز جاب من الآخر النهاردة. أهلا بيكم متابعين الكرام في حلقة جديدة. طبعا بعد ما شفنا عدد كبير جدا من النجوم ولاعيبة كرة القدم وقعوا في شباك برنامج رامز جاب من الآخر زي عبد الله السعيد لاعب نادي الزمالك ومحمود كهربا، وهقول لكم ضحايا برنامج رامز جلال وخصوصا حلقة سمية الخشاب وأيتن عامر. وكشف برومو برنامج رامز جاب من الآخر اللي بيقدمه رامز جلال من قائمة النجوم والمشاهير اللي بيقعوا ضحايا في البرنامج. ظهر عدد كبير جدا من النجوم في برومو رامز جاب من الآخر، ما بينهم أحمد السقا وباسم سمرة ومحمد لطفي ومريان حسين وأحمد حسام ميدو وكزبرة ونجلاء بدر. لكن الحلقة الجاية هتكون سمية الخشاب وأيتن عامر، وبرضه كان في بعض النجوم التانيين زي محمد شاهين وعبد الناصر زيدان وأحمد عيد ومحمد رياض وحمادة هلال وحسن شاكوش وطليقته وحمدي المرغني وهدى المفتي وأحمد مالك وأيتن عامر ومي عمر ونسرين أمين ويسرى اللوزي وانتصار وأحمد فهمي. وعايز أقول لكم إن بسبب الحلقة اللي تم عرضها بخصوص سمية الخشاب وأيتن عامر، سمية الخشاب قررت إن هي تقاضي رامز جلال في برنامج رامز جاب من الآخر بعد إصابتها وبسبب نفسانتها من أيتن عامر بعد ما ظهروا في حلقة رامز جلال. وده بالفعل اللي كشفته الفنانة سمية الخشاب عن تعرضها للإصابة خلال مشاركتها في برنامج المقالب اللي بيتعرض ضمن رمضان 2024 رامز جاب من الآخر. وطبعا كلنا عارفين ان سمية الخشاب وقعت ضحية في برنامج مقالب رامز جاب من الآخر، واللي بتقوم فكرة البرنامج على تنفيذ مقلب في 2 من المشاهير في نفس الحلقة، ويكون واحد منهم صرح قبل كده او هاجم التاني او ما بينهم وبين بعض مشاكل، وفي نهاية الحلقة بيقوم رامز جلال او بيحاول ان هو يصالحهم مرة تانية على بعض. ده كان موضوع حلقتنا النهاردة بخصوص حلقة سمية الخشاب وأيتن عامر في برنامج رامز جاب من الآخر. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناة عشان الفيديو الجديد يوصلك أول بأول.